السلام عليكم ومرحبا بكم. اليوم غنشارك معكم جينواز كتجي غزاله هشيشه وكتنجح معكم 100%. بالنسبة للناس اللي كيبغيو يديروا كيكة ديال الطبقات وما كيكونش عندهم ال moule، هذه احسن طريقه. اول حاجة غادي نحتاجو 3 ديال البيضات مع 3 ديال المعالق ديال السنيده، واحد sachet vanille. غادي نخلطوا المكونات مزيان بالضرب الكهربائي حتى كيطلع لنا البيض وكيولي القوام ديالو ثقيل. كما كتشوفوا البيض ديالنا خصو يوصل لهذا القوام. من بعد هذه المرحلة كنمشيو كنسخنوا الفران على 170 درجه الفوق والتحت. من بعد كنزيدو 3 ديال المعالق ديال الدقيق بالتدريج. كنديروا معلقه الاولى كنغربلوها وكندخلوا الدقيق مع البيض شوية بشوية. من بعد كنزيدوا المعلقة الثانية مع sachet ديال خمارة الحلوى. من بعد كنزيدوا المعلقة الثالثة وكنحركوه غير بالتدريج من الفوق للتحت على هذه الطريقة. واخر مرحلة كنزيدو 3 ديال المعالق ديال الزيت. ودابا غادي ندخلو الجينواز ديالنا للفران اللي مسخن من قبل. غادي نخليوها كطيب 7 دقائق، ما تخليوهاش بزاف باش ما تجيش الجينواز ديالكم قاصحة، تجيكم رطبه. وهي الجينواز ديالنا من بعد ما خرجناها من الفران كتجي هشيشه. تقدروا ديروها على شكل cake roulé، تخليوها هكا وتروليوها، ديروها الكريمة وديروها على شكل cake roulé. وتقدروا تقطعوها كما درت ليها انا، قطعتها دوائر صغار باش ندير فيها كيكة ديال الطبقات تكون صغيرة.